السلام عليكم على كل اللي بيشوفوني، واهلا بمتابعين مطبخ ندى. النهارده في مطبخ ندى هعمل معاكم ديكور بسيط جدا للشقه او بدايه مشروع ممكن تبتديه وتسوقيه وتكسبي منه. انا عملت المرايه البسيطه اللي انتوا شايفينها دي، مش محتاجه حرفيه ابدا ان انت تنفذيها. هي كل اللي محتاجاه كرتونه تكون متينه، ومرايه مدوره اللي هي بتبقى باطار بلاستيك، دي موجوده في كل حته. عصيان شيش بتكون متينه شويه، والزراير طبعا حسب اللون اللي انت عايزه تعمليه او حسب المتوفر عندك، يعني مش شرط الزراير دي، ممكن تكون اي زراير او فصوص عندك تستخدميها. انا استخدمت الفصوص العريضه، والفصوص الصغيره دي كانت موجوده عندي في تيشيرت قديم مش بلبسه، فخلعتها منه وكملت بيها تزيين المرايه. هو ده اللي انا محتاجاه عشان اعمل المرايه اللي انتوا شايفينها دي. تعالوا نشوف مع بعض عملتها ازاي.
كده خلاص بعد ما خلصت المراية وبقى ده شكلها النهائي. زي ما شفتوا الطريقة بتاعتها سهلة جدا وبسيطة، ما فيهاش اي صعوبة، ومش محتاجة حرفية ان انت تنفذيها وتعملي ديكور في شقتك او تبتدي مشروع وتسوقيه. اتمنى ان الفيديو بتاع النهاردة يعجبكم، ومستنية رأيكم فيه في كومنتات تحت الفيديو. وما تنسوش لما يعجبكم تعملوا لايك وشير للفيديو، وعشان يوصلكم كل جديد من مطبخ ندى ما تنسوش تشتركوا في القناة وتدوسوا على علامة الجرس. اشوفكم على خير.